ثم جديد وتقضيع حالة وجود السكران. هذا يعني هو بالاصل كان مسمى روحه حساب بنية. شوف انا ما اشوفكم على السريع، حساب بنية مسوي. فاني ما شديته، شديته ببصمات قليلة يعني. هالصور ينشر. طبعا انا بهاي الحالة فصلت النت، يعني انا انطيت بصمات قليلة وحكيت الكيبورد. عشان يعني حبايب قلبي، يعني علوش الملك واسكر وافتخر كلها هي على هاي حنونه اللي هو شوفوا يعني كلها قاعد يضغطون على اسمها. يعني والله الجروب جوا سحبناه له. هذا وين سجل السكران، كان اسمه ابنه، اسمه يعني تشوفون ما يحتاج لكم شوفوا. ايه رفعت له بصمات انا كامل، بس ما له خلق يعني. يعني رفعت له بصمات بسيطة بسيطة والله هيك. يعني لو شو شد وهذا لا يروح برجلين. شوفوا يعني هاي كلها عليها، اسمه هاي كلها لحالنا، كلها قاعد نضغط نسويها. شوفوا يعني طفر، يعني حتى من الجروب طفر. ردت يجي خاص ما جا، فساعدنا على الجروب. وانا هو شوفوا الجروب حتى يعني مو مال شد، جروب مرتب، جروب شباب بنات قدمين. شوفوا يعني هو هذا قام، هو ليش قام يغلط عليها؟ يعني خاف عبالكم يغلط عليها، لان هي شوف بجا لما طابت لغلط الصلابات. ها شوفون قالت له دز صورته، دز صورته حسب الوصول. يعني هاي ما مخليه واحد، ما شوفوا والله هذا حمزاوي جويس انغل من النغل، بس هذا الكمش خطية، مو خطية وانما شنو يعني داد الصورة دز لي مصلخ لو شنو يعني، ما بعرف طلعنا. مفهوم هذا الجروب. ياو هي اخر شدة ليش هو يعني شنو يعني وين يكون يعني شد كيبورد شو اسمه، بس والله تبين مو شد اخر شدة هاي نصمتها. شوف من كثر ما طفرت هذا حمودي كنت نزل. ويا حمودي وانا هاي صفحتي. اخباراتي الحلوة. هذا المعرف مالتي اللي طلبه. راح انزل لكم اياها بالوصف. عمود يشوفوا. يلا حبايب قلبي، في الله.